بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابنائنا الصف الأول، درسنا الآن هو مياه المطر. مياه المطر، مياه المطر، صفحة 84. لاحظ هنا ماما من خلال الصورة الموجودة بالدرس تساقط مياه المطر على الأرض ليستفاد منه الزرع. هذا الولد نبيه يساعد أبيه في زراعة النباتات. لاحظ هنا بالصورة ماما تساقط المطر على الأرض يسقي الزرع. المطر يسقي الزرع، مفيد للزراعة. هنا عندي هنا ماما كلماتنا موجودة بها حرف الإه الآخري المنفصل عن حروف الكلمة. إه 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 صوته إه إه. وعندي أيضا إه آخري، إه آخري متصل مع حروف الكلمة بهذا الشكل ينكتب إه إه. هذا يشبه الخمسة وهذا مثل التسعة، نقول عليه إه آخرية متصل مع حروف الكلمة، إه آخرية منفصل عن حروف الكلمة اللي موجود عندي هنا بنهاية الدرس. إه آخرية منفصل عن حروف الكلمة، إه آخرية متصل مع حروف الكلمة، إه آخرية منفصل عن حروف الكلمة، إه آخرية متصل مع حروف الكلمة. إه إه الشكلين نفس الصوت إيه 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 إيه. صوته إيه إيه إيه. نتعلم كتابة أنواع الإيه الأشكال الأربعة. إيه أولية يكون بهالشكل 8 وبداخله دائرة، ونقدر كل واحد بأسلوبه. إيه أولية يأتي في أول الكلمة، إيه وسطية يأتي في وسط الكلمة، إيه آخرية منفصلة عن حروف الكلمة، إيه آخرية متصلة مع حروف الكلمة. إيه أولية، إيه وسطية، إيه آخرية منفصلة، إيه آخرية متصلة. لاحظ ماما هذه الإيه نقدر نكتبها بشكل ثاني. هذا الإيه اللي يسمونه يدوي نكتبه بدينا، لكن عندي الشكل الثاني هذا أيضا إيه من يشوفه نفس الصوت إيه وسطي، إيه وسطي. هذا بدينا نكتبه كتابة وهذا مطبعي. لاحظ إيه أولية، إيه وسطية، إيه آخرية منفصل، إيه آخرية متصل. الآن نكون مقطع ويا حروف المد. ها ها، هو هو هو، هي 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 هي، ها ها، هو هو، هي هي. أيضا ويا الحركات ويا الفتحة ها ها، هو هو، هي هي. أيضا عندي الآخري ها ها، هو هو، هي هي، ها ها، هو هي. وأيضا عندي المنفصل هذا قلنا ويا الحركات الخفيفة ها ها، هو هو، هي
وعندي المتصل ها هو هي هي هي. وهي أنواع التنوين هن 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 هن. هذه اللي نوعه منفصل عن حروف الكلمة. المتصل الآخري المتصل عندي هن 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 هن. لاحظ ماما ويا حروف المد ها هو هي هي. ويا الحركات ها ها هو هو هي هي الأولي. وعندي المنفصل ها هو هي. والمتصل الآخر المتصل ها هو هي. ويا أنواع التنوين هن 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 هن. المنفصلة والمتصلة هن هن هن. نقرأ درسنا مي ياهو. الآن عندي هنا كلمة مياهو هو الحرف الآخري المنفصل عن حروف الكلمة. قلنا يشبه الخمسة. لاحظ ماما مياهو مياهو. المطاري هذا الإه الآخري المنفصل عن حروف الكلمة. مياهو مياهو المطاري مياهو المطاري تسقي الزرع تسقي الزرع. أبو نبيه أبو نبيه يزرع يزرع. نبيه نبيه. لاحظ ماما هذا الآخري المتصل مع حروف الكلمة. نبيه يساعده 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 يساعده. قال له أبوه شكرا لك يا نبيه شكرا لك يا نبيه. رعاك الله يا ولدي. لاحظ هنا ماما كلمة نبيه هذا الإيه الآخر المتصل ويا اسم الله لو اسم الجلالة إيه آخري متصل أيضا. الله الله رعاك الله يا ولدي. إيه آخرية منفصل إيه آخرية متصل إيه آخرية منفصل إيه آخرية متصل إيه إيه. لاحظ ماما نقرأ درسنا بتهجي كلماته. عندي هنا هذا المقطع مي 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 يا ميا مي يا ميا ميا ميا. إيه آخرية منفصل صير عندي مياهو مي يا هو مي يا هو مياهو مي يا هو مياهو مياهو. نانا هذا الآ اللي عليه همزة وصل ما ينقري. نقرأ ال ل ما طا الماء طا
ري المطر المطر مي يا هو مي يا هو المطر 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 مياه المطر عندي مي يا مياه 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 هو مياه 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 عليه همزة وصل أيضا ما ينقري نقرأ الماء الماء ري المطر المطر ت ت ت ت ت ت ت تس تس قي تسقي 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 هنا أنا عندي عليه همزة وصل ما ينقري هنا أنا أيضا ما راح ينقري لأن الحرف اللي يمه هو حرف شمسي مشدد حرف الإز زر ع زرع زرع تسقي الزرع ما أقراهن الآن ما أقرأ ولا الأقرأ تسقي الزرع مياه المطر تسقي الزرع وهمزة وفتحة بو أبو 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 ن بي نبي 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 هي نبيه أبو نبيه أبو نبيه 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 يزرع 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 يئز يزرع ن بي هن نبيه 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 يساعده مضمومة يسا دو هو يساعده يساعده قال قا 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 لا قال لا هو له قال له
بو أبو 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 هو هو أبو هو نقطتين شكرا شو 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 وهذا الوسطية اللي أخذناه كتاب مكتوب شكرا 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 لا لا ك لا ك لك شكرا لك شكرا لك رعى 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 ك هذا ك الآخرية اللي أخذناه أيضا بمالكن سماكن الآخرية المنفصل والآخرية المتصل رعاك الله هذا الآن ما أقرأ لأن عليه همزة وصل الله الله هذا الإه الآخرية اسم الله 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 يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا ولدي رعاك الله يا ولدي عندي هنا الإيه الآخرية المنفصلة إيه آخرية المتصلة إيه آخرية المنفصلة إيه آخرية المتصلة إيه آخرية منفصلة إيه آخرية متصلة. لاحظ ماما مياه المطر مياه المطر تسقي الزرع أبو نبيه يزرع نبيه يساعده قال له أبوه شكرا لك رعاك الله يا ولدي. نقرأ درسنا للقراءة. مياه المطر مياه المطر مياه المطر تسقي الزرع. قلنا الآ والإل ما نقرأ لأن اللي بعده حرف شمسي مشدد وهو حرف الإز. زرع رأسا أقرأ الإز زرع. المقطع اللي عندي المشدد زرع. مياه المطر تسقي الزرع أبو نبيه يزرع نبيه يساعده قال له أبوه شكرا لك يا نبيه رعاك الله يا ولدي. إيه آخرية منفصلة إيه آخرية متصلة إيه آخرية منفصلة إيه آخرية متصلة. كتابة الدرس مرتان وقراءته وإملاء كلمات اللي راح نحددهن. يلا نحوط كلمات الإملاء. مياه نبيه يساعده له كلمة له أبوه الله. هاي كلمات ماما نتعلمهن إملاء
اختبار النفس لاحظ مع كتابة الدرس مرتان وقراءته. واشكر.